هذاني نصور الحائط هذه. واش راه فيها؟ واش راك رافد في وسط هذه الحية؟ فتحت boxeur مازوت، boxeur boxeur. ما تنوضش ما تنوضش برك، رحمة على والديك ما تنوض. لا نوضت راه درنا حس كبير كاع. افتح capot. هذا ال numéro، هذا التليفون قلت لكم هذا عذبني هذا. boxeur 99 صندوق زين زين خيرات ربي، راه في حاسي بحبح série تاع رواد زين. اسمحوا لي راني ها خيرات الله يبارك، تاع واحد عامل، تاع واحد خدام، تاع واحد خدام به، داروا لي تحت شجرة، الشجرة اللي درتو تحتها كيفاه نصوروها. وش هي الموتور هذا؟ وش سموه الموتور؟ أربعة فيها la huit، فيها la huit، يا ربي يحفظه إن شاء الله. وموتور زين زعما نقص حويجه، السومه واش عطاوك فيها؟ عطاني 65، فيه شوية تاع نتاع الفوق هذا، عطاو لك 65 مليون. يا ابني الكراسة خلق القياط والبندار. هات لي رقمك، هات. 0 0 7 74 62 55 55 36 36. يعيطوا لربي يحفظكم ان شاء الله. راه في حاسي بحبح، والسلام عليكم.